مثلا قال الحلبي في سيرته في الجزء الثالث الصفحة 365: وهذا ما استدل به القاضي عياض من كبار علماء المخالفين على أنه لا يجوز لأحد أن يؤمه صلى الله عليه وآله وسلم، لأنه لا يصح التقدم بين يديه في الصلاة ولا في غيرها، لا لعذر ولا لغيره، ولقد نهى الله المؤمنين عن ذلك. فإذا كيف تريد منا عائشة أن نقتنع بأن أباها كان إماما في تلك الصلاة ورسول الله صلى الله عليه وآله كان مأموما؟ أيخالف رسول الله كتاب الله؟ أيخالف المسلمون حكما معروفا ثابتا معلوما بنص الكتاب؟ هنا نفتح قوسا بين قوسين نذكر هذا الشيء، وهذا للعلم أنه هذه الآية الكريمة في سورة الحجرات والتي تلتها، يعني الآية الأولى والثانية على ترقيم المخالفين والثانية والثالثة على ترقيمنا، هاتان الآيتان نزلتا بالأصل في ذم أبي بكر وعمر أساسا: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. هاتان الآيتان نزلتا في ذم أبي بكر وعمر لما تصايحا وتشاجرا بين يدي رسول الله صلى الله عليه وآله دون أدنى احترام لوجوده الشريف، وهذا باتفاق كل علماء المخالفين. فمثلا قال الجلالان المحلي والسيوطي، أكو تفسير الجلالين معروف، في هذا تفسير الجلالين في تفسير هاتين الآيتين قالوا في تفسير الآية الأولى بالذات قالا نزلت في مجادلة أبي بكر وعمر رضي الله عنهما على حد تعبيرهما عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم في تأمير الأقرع بن حابس أو القعقاع بن معبد. زين. البخاري يروي أيضا في صحيحه في الجزء السادس الصفحة 46 عن ابن أبي مليكة قال: كاد الخيران أن يهلكا. الخيران يعني أبو بكر وعمر، هي نفس الرواية تذكر هذا الشيء. كاد الخيران أن يهلكا يعني يروحان إلى جهنم وبئس المصير. أبا بكر وعمر رضي الله عنهما رفعا أصواتهما عند النبي صلى الله عليه وآله حين قدم عليه ركب بني تميم، إلى آخر الرواية التي تتحدث عن تشاجر أبي بكر وعمر وارتفاع أصواتهما في محضر رسول الله صلى الله عليه وآله لما تشبث كل واحد منهما برأيه في تأمير واحد من هؤلاء بني تميم، إما هو الأقرع بن حابس أو القعقاع ابن معبد. هنا نغلق القوس، هذا فقط ذكرناه عرضا حتى يفهم الإنسان أن هنالك آيات كثيرة وردت في القرآن الحكيم في ذم أبي بكر وعمر وكذا عائشة وحفصة. فعلى أية حال هذه الآية كما استدل بذلك القاضي عياض وغيره من علماء وفقهاء المخالفين أنها تثبت حرمة أن يؤم أحد رسول الله صلى الله عليه وآله، فكيف تزعم عائشة بأن أبا بكر كان إماما في تلك الصلاة وصلى رسول الله خلفه قاعدا؟ فانظر الآن إلى كل هذه التناقضات
وكل مواطن الضعف هذه لتكتشف بأن القصة من أصلها مختلقة بهذه الكيفية، والحقيقة شيء آخر ستتجلى لنا من خلال روايات أخرى إن شاء الله ستأتي. طيب، قبل أن ننتقل إلى تلك الروايات ونعرف الحقيقة كاملة، نريد أن نناقش هذه الروايات التي مرت معنا عن عائشة، لنا فيها كلام. أولا، إن هنا اضطرابا شديدا في الروايات كما قلنا، وهذا الاضطراب اعترف به المخالفون، إذ قالوا بأن الروايات التي تتحدث عن صلاة أبي بكر في الناس يوم الاثنين فيها اضطراب شديد. البعض يذكر أن رسول الله قالوا مروا الناس فليصلي بعضهم ببعض، يعني ما عين أبا بكر. زين. روايات أخرى تقول ليصلي بالناس أحدهم، روايات أخرى تقول مروا الناس فليصلوا، يعني فليصلوا فرادى خلص، وروايات تقول مروا أبا بكر فليصلي بالناس، وروايات تقول مروا عمر فليصلي بالناس. عندهم أيضا روايات تقول بأن النبي صلى الله عليه وآله أولا عين عمر. زين. روايات تقول، والمشكلة كلها من نفس الرواة، يعني أنه تناقض جدا شديد، تناقض أصلي. روايات مثلا عن عائشة كما مر معنا تقول أنه كلمة أو عبارة رجل أسيف صدرت من ناس آخرين لم تكن مني، في حين روايات أخرى تقول مني. روايات تقول أنه النبي كان هو الإمام وأبو بكر كان مأموما، وروايات تقول لا، كان هنالك إمامان لهذه الصلاة، النبي وأبو بكر بالكيفية التي مرت. وروايات تقول لا، أبو بكر كان هو الإمام والنبي كان مأموما. زين. روايات تقول إن هذه الصلاة صلاة الظهر كما روت عائشة. روايات أخرى تأتي تقول هذه الصلاة كانت صلاة الصبح، حتى يفروا من إشكال أن النبي صلى الله عليه وآله مات في الفترة الممتدة بين الصبح والظهر في فترة الضحى، فشلون تصير؟ وهكذا اعترفوا، ومن بين من اعترف بذلك السندي السلفي في حاشيته على سنن النساء في الجزء الثاني الصفحة 100، قال إن الروايات فيها أو الأحاديث فيها اضطراب شديد، والاضطراب يبعث على ماذا؟ على التشكيك في صحة هذا الذي يروى، وإلا لما وقع فيه هذا الكم الهائل من الاضطراب.